سنة وانا 27 سنه. شوفي البنات، الراجل يوصل من 50 وطلع يبدا داير كيما هاك، مرخوف هاك، يا ترقصيلو الشرقي، ترقصي له القبايلي، ترقصي له الشاوي، تقلعي، تلبسي، تحطي مكياج، démaquiller، تمشطي، تشمخي. بعد 100 سنة كي تصيب بغيتي انت، كي تبغي ترقدي تبي داير هاك، ما تبقى لك طاقه، تبداي حاله روحك الجرانه. واش هي كتحلك روحك الجرانه؟ ماش باغي نهضر في هذا الموضوع، بصح معليش. ثانية زوج اي صاي كي الجنينه، هذا مكان. ساعة وانتي ترقصي، ساعة وانتي محمية لها البندير، ساعة وانتي جايبتها كاع التمارين البهلوانيه ديريهم على ثانية، ما يشدش معاك ما ربع ساعة ولا نص ثانية. شوفي، اذا انت تشوفي روحك محتاجه من هذا ال côté، تبغي هكا هذو الصوالح شوية، اختي عيشي la belle vie. اذا شايفه روحك انت ما كيش تاع هذو الامورات والدعاوي الشر مع اللي راجلك حلالك اديه. غالب ارتخاء العضلات، كل ما يترخو وذنه ويترخو نيفه يرتخى كعيلته. قالت لك تخمم في اللي قلنا، تقول الدنيا مبنية على هذاك الشيء. علاه بنخمو على راك يا حبيبتي؟ شاك دايته امير الامراء؟ شاك دايته؟ قولي على خمر في الفيلات اللي غادي نشريهم، ولا المطارات اللي غادي نروح لهم، ولا البلدان اللي غادي نسافرهم. تخمي طيبي الحشا والفريش، شنو تخمي اختي؟ تخمم غير اللي في قلنا. على واش خمو؟ راكي دايرة امير الامراء اختي، معليش سمحي لنا، راكي تخمي وينها ال business class اللي تركبيها، الخطوط الجوية اللي تركبيها، الاماراتية ولا التركيه؟ سمحي لنا، وما جاش سموها ليلة العرس ليلة الدخله، ما يقولوا لها ليلة الدخله، ليلة الكلامي كنسميوها، ولا ليلة السهاري، حتى هي يسموها ليلة الدخله. اش ديروا في ليلة الدخله؟ تلعبوا الرامي. لا لا ضاربكم ربي اختي، قلت لك تفكروا في غير هذاك الشيء. غريزة، سبحان الله، غريزة خلقها ربي في الانسان، ما هيش حاجة عيب وما هيش حاجة حرام. بصح اللي عندها تجربه تنصح اختها بصراحه، ما هيش حاجة عيب وما هيش حاجة حرام. لا لا، كل وحده تنصح اختها بالتجربة اللي عشتها. انا تجربتي مع توم وصل 50 سنة، ça y est دا la retraite. بلال الكوافا، كون جيت راجل وعندك المارطو ما تقول الكوافا، خاطرش عليه كلامي جاك في جنبك، قرصك كلامي. رانا نهضروا على الرجيله اللي وقفوا نعطيحة السحاب برج خليفة، كلامي قرصك تعلام وما ترفداش فيك عيلتك، علام الاستسلام هذاك الابيض ما يعلقوه لك فيك عيلتك، يجوا يعلقوا يحسبوه مسكين تكفن ومات. والله زناجه. قلت لكم مين هكا على درك راكي تندبي على توم. العشرة بنت الكلب، العشرة. انا واحدة من الناس نامن الحب يجي بعد العشرة، لا غالب. 11 سنة، ماهيش يومين وثلاث ايام، عشرة 11 سنة اختي.